Alright, hey guys, كيف الحال؟ إن شاء الله كل حاجة تمام. هعمل لكم فيديو قصير كده أوضح لكم Solve for Change عبارة عن شنو، والحاجات اللي انتوا مفروض أنكم to expect من Solve for Change and what Solve for Change expect from you. هحاول بقدر الإمكان أخلي الفيديو ده قصير. السبب في الفيديو ده إنه أنا يعني ما لقيت زمن، أو احتمال تكون حكاية صعبة شوية إن احنا نعمل meeting، بس على أي حال هنحاول إن نعمل meeting يعني regardless. بس in the case we were not able إنه نعمل meeting، فقلت أعمل الفيديو ده just in case عشان الناس تكون فاهمة الحاصل شنو وحكاية ما تجوط. أوكي طيب، تعريف قصير عن أنا منو. اسمي عبد الرحيم فيصل، 23 سنة. I am a student، على وشك إني أتخرج في شهر كده، أقل من شهر actually، أسبوعين. فأنا عايش في ماليزيا حاليا، موجود في السودان، عايش في ماليزيا لي 5 سنين. بقرا هندسة ميكانيكا. ما تسألوني ليه. شغال ديجيتال ارت وجرافيك ديزاين. اوكي. I do graphic design part time job. انا اللي اسست Solve for Change في 2015. وبس يعني من زمان انا شغال مع الاورجنايزيشن. اوكي. So before I go into the new direction of Solve for Change and all of these things، خلينا نرجع ل Solve for Change عبارة عن شنو. فأنا عايز أوضح لكم بالضبط Solve for Change دي presentation زمانك عملناها، وتقريبا بتلخص معظم الفهم بتاع الموفمنت دي. Solve for Change دي موفمنت، أول حاجة لازم تفهم إن هي كانت موفمنت، يعني إحنا ما organization ما company، هي موفمنت. تمام. حراك شبابي. Social movement organized by youth for youth to enhance arts in our beloved country Sudan. The goal for Solve for Change is to create a network for all the corners of arts that exist in Sudan and allow for opportunities of growth on a global standard. بمعنى آخر يعني إحنا عايزين نوصل الفن السوداني لمستوى عالمي يقدر ينافس عالميا، عن طريق providing education and providing حلقة بتاع التواصل ما بين الارتست عشان يقدروا ينموا نفسهم. It also aims to activate pride and joy in young individuals who practice arts, from playing musical instruments, singing, rapping, reading poetry, dancing, to drawing, painting, crafting, graphic design and photography. باختصار كده احنا شاملين الحاجات دي كلها. فنحن ما غلط شديد انه الناس تفتكر انه نحن محجوزين بس في الرسم. لا، نحن شغالين اي حاجة، poetry, writing، اي حاجة. فهي big umbrella that holds كل الحاجات دي. فنحن اللي بنعمله انه احنا بس بنشجع الناس انها تعمل تمارس الحاجات دي، خاصة بما انه في ستيغما كبير شديد في السودان towards arts و towards هدف شنو towards how important it is. يعني الناس ما فاهمة أهمية الفن في التغيير، وأهمية الفن في توصيل معلومات، وأهمية الفن في كل المجالات، البيزنس، education، whatever يعني، communication as well. تمام. Objective of the movement can to empower youth through practicing arts, provide opportunities for young artists to be active in their hobbies, change the perspective of arts in youth and other parts of the community, provide opportunities for youth to develop their skills, provide the necessary platform for youth to showcase their talents, and develop arts within Sudan on a global perspective. كلام واضح I think. طيب، كيف احنا كنا عايزين نعمل الحاجات دي، او كيف كنا هنحقق الاوبجكتيف دي؟ كنا عايزين نعمل سوشيال ميديا براند، عبرها نقدر نتعامل مع الارتست ونتعامل مع الجروبات شغالة ارت، بالذات الجروبات اللي بتكون سبيسيفيك، مثلا الجروبات المتخصصة بس للرسامين، او الجروبات المتخصصة بس للديزاينرز، موشن جرافيكس، يعني الناس كده، او برضه الجروبات الشغالة بويتري. فاحنا نقدر نعمل تارجتنج معاهم، ونقدر نتكلم معاهم ونتحاور معاهم ونفكر معاهم. برضو احنا هنعمل recruitment for members for exhibition representation of the movement through social media and other revenues. احنا احيانا بننظم معارض، بننظم sessions بتاع poetry وحاجات زي دي. فبنعمل مشاركات، بنعمل recruitments، يعني بنعمل تنجيد لشباب
بيشتغلوا الحاجات دي وبنتعامل معاهم ونتفق معاهم وبننظم الموضوع ده. usually بنعمل الفندنج من عندنا، احنا عندنا طرق بنطلع بها فندنج. create a public network with other art entities in Khartoum and participate in organizing their events. برضو أعتقد أنها واضحة جدا. الأورجنايزيشن ستراكشر بتاعت solve for change. طبعا دي الأورجنايزيشن ستراكشر القديمة. الكلام اتغير شديد لأنه احنا اشتغلنا في 2015 واشتغلنا بدينا بداية قوية جدا واشتغلنا لفترة بتاعت السنة. بعديها الشغل قل شوية أو قل كتير لغاية 2017 حتى قمنا نظمنا ايفنت تاني سميناه سيف بليس. سيف بليس ده ايفنت كبير شديد، ده براو كده انتيتي براها. سيف بليس ده اكشلي نظمنا 5 ايفنتات منه. تمام، واحدة نظمناها في السودان، وانا من هنا في ماليزيا نظمت 4 تانيين. فعلى اي حال انا الفاوندر، كان عندي كوردينيتور. انا طبعا لاني ما قاعد في السودان فكان عندي كوردينيتور في السودان اسمها رفاع عادل، لو بتعرفوها، شخصية I think somewhat famous في تويتر. فهي كانت الكوردينيتور بتاعت سولفيجن، كانت شغالة ماسكة التيم كله. فعندنا كان ديبارتمنت بتاعت بابليك ريليشنز وميديا، وتاني عندنا كان ناس التالنت ده اللي هم الارتست ذاتهم. فكان عندنا ناس الارتس ماسكهم واحد اسمه صلاح. ناس الميوزك كان ماسكهم زول اسمه دايم وبكري احمد عبد الله. بويتري اند بوكس محمد عطية. دانس اند فوتوغرافي اند ديجيتال ارتس حسب فوتوغرافي اند ديجيتال ارتس انا الماسكة. بي ار كان عندنا ناس الليجاليتيز اند فاينانس، كان عندنا ناس الكروس ماركتينج، وكان عندنا ناس الايفنتس تيم. ناس محمد سعيد باحتمال تكونوا بتعرفوهم. roles and job scopes. فأنا كنت الفاوندر. طبعا كنت I manage the entire structure of the movement. I set down the goal and the minimum and maximum expectation plus the deadlines. generate the ideas يارا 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 ما حيسوي الكلام ده كله. لكن على أي حال يعني باختصار كده أنا يعني أنا كنت بعمل الاتجاه بتاع الموفمنت حيكون وين، وكانت الناس بتنفذ زي ما داير. يعني أنا ما بدخل في ديتيلز شديدة، لكن لو في حاجة ما عجبتني طوالي بكون بتكلم. يعني أنا الناس most likely الناس بتكرهني في الحياة دي لأنه أنا very strict. آه لما نبقى جادي يعني very strict about standards and quality. ما بسمحها يعني انه كلام ما فيه quality يتنشر او يطلع باسم الصفحة او حاجة زي دي. بالذات في البداية انا كنت الحياة دي بجد ما كنت برضى فيها نهائي، لانه كان عندنا هدف معين عايزين نوصله والحمد لله وصلنا له. فانا عشان كده عايز اوريكم امثلة لحاجات ان احنا قدرنا ننفذها في solve for change في الفترة اللي فاتت دي. تمام. طبعا اول حاجة الصفحة في الفيسبوك لغاية حسي احنا حصلنا 1750 لايك تقريبا، وفي حالة بتاعت نمو يعني. فعلى أي حال إحنا لما بدينا 2015 قدرنا ننظم 3 إيفنتات في سنة 2015 براها. 3 إيفنتات معارض، وكنا في تنظيم الرابع بس الرابع اتلغى. أنا عايز أرجع للإيفنتات. الصور في الصفحة طبعا. أيوة، فده إحنا أول ما بدينا ندير رفع عادل هنا، ده عمرو زاهر. فده التيم ده صلاح كان ماسك الرسامين، شخصية ظريفة جدا very friendly. فده بدينا طبعا ده اللوجو القديم. أول بوستر طلع من Soul for Change 2015. البوستر ده كان ديزاين يحس لما عيله طبعا بخجل، لكن المهم فده كان شهر 5 2015 as you can see. وبعديه هوب بدينا ننظم حاجات، وده كان تاني ايفنت لنا في لا ده نفس الايفنت صراحة، ده الايفنت الأول. أيوة، تاني ايفنت لنا بدأت الحياة تتحسن شوية يعني as you can see بقى. ده المعرض الأول، دي البرزنتيشن. الشباب كانوا بيعملوا برزنتيشن. هنا بدأنا تو ريكروت ديزاينرز. ده أول ديزاينر عمل جبناه. ده كان أول ديزاين له. طبعا كل ما نعاين له بنضحك شديد يعني نظام. دي كانت البداية يعني. لكن الزول ده طوالي تاني ديزاين له هو مصعب. مصعب تاني ديزاين له كان ده. ف طبعا حسي مصعب يعني. مصعب شخصية كبيرة شديد، تحس بقى ارت دايركتور اوريدي، اللي هو الديزاينر اللي عمل البوستر ده شخصية كبيرة شديد بقى في الارت سين في السودان. فده كان الديزاين التاني لتاني ايفنت عملناه، ودي صور من تاني ايفنت.
وبس من وقتها شغالين يعني. تمام. عملنا كذا حملة، عملنا حملات بتاعت اسمه شنو، عملنا بازار كان في الساحة الخضراء، عملنا حملة اونلاين بتاعت ديجيتالايز يور سيلف، اللي هو الناس بترسل لنا صور وبنقوم بنحولها لكرتون. فدي برضو كده جمعنا منها قروش، كنا بنستعملها عشان نجمع قروش. فكان الصورة الواحدة بزي 50 جنيه، الوقت ده 50 جنيه كانت عندها قيمة طبعا. فلمينا قروش كافية، كانت نظمت لنا أكتر من ايفنت. طبعا ما كل الصور مرفوعة، لأنه في ناس كانت بتقول ما عايزين صورة تترفع في الصفحة، فكنا بنشتغل وبنرسل لهم طوالي دايركتلي في الإيميل بتاعهم. تمام. صفحة في الانستجرام زي ما شايفين عندنا around 450 فولور. صفحة في الانستجرام شغالة برضو، فيها الصور كلها، فيها الحاجات photographers needed. فطبعا كل ما عايزين نعمل ريكروتمنت يعني بنقوم نعمل عبر الصفحة، يعني بنقول احنا دايرين الزول الفلاني وبنقوم بيجونا الناس وكده. دي كان أول يا ريت تشوفوا الفيديو ده، الفيديو ده جميل جدا. ده سامر زول صوته مبالغة. ده فيديو عملناه في البيت، يعني كان حاجة كده بسيطة شديد لكن مبالغة. فهو بيغني فيه حتى من غير انسترومنت يعني، كابيلا. فبس عمرو زاهر طبعا كنا بنشير حاجات الشباب الشغالين معانا. صفحة في التويتر كمان عندنا 418 فولورز. ما انت بتكون لاقيتكم الصفحة في تويتر، لأنه معظم احنا عملنا الإعلان بس في تويتر، ما عملنا إعلان في كل الأماكن. تاني في شنو ان فوكس يوث ديفلوبمنت سودان. ايوه دي واحده من الانجازات اللي قدرنا نوصلها، انه دخلنا يعني بعد شهرين من ما اشتغلنا وشهر واحد. immediately علا دياب رسلت لنا. لو بتعرف علا دياب دي كاتبة كبيرة شديد، I think مقيمة في الدوحة. فرسلت لنا وقعدت انها تستعمل معنا انترفيو، وعملت معنا انترفيو انا ورفاء، ونشرت المعرض بتاعنا ده مصعب الديزاينر، صلاح سام حسن مكي، كاكي لو بتعرفوه. دي الناس أرهكتورة لو بتعرفوهم. أرهكتورة دي جمعية الرسم في جامعة الخرطوم، هندسة سامر. فالشباب ديل كلهم كانوا شغالين معانا، وجزء منهم لسه شغال معانا actually، جزء منهم لسه supporting the movement وكده. المهم، فيعني قدرنا ننجز حاجات كثيرة شديد، قدرنا ننجز غير دي، قدرنا ننجز برضو علاقة مع البريتش كونسل في السودان. قدرنا ننشئ علاقة مع السودانية منتورينج لو بتعرفوهم. آم، يعني مهم جمعيات كبيرة شديد في السودان، والموفمنت مشت كويس شديد. طيب، آم، نمشي من هنا للنقطة الجاية. تمام. الحاجة الجديدة في solve for change أن إحنا عايزين نغير الفكرة، أو عايزين نغير الكور بتاع الموفمنت من أنها .org ل .com. قصدي شنو بالكلام ده؟ يعني عايزين نحولها من كونها organization أو movement أو whatever you wanna call it إلى company. we wanna become a company. تمام. or بيسموها حاجة اسمها social enterprise. فالobjectives للسوشيال انتربرايز دي هي centralization of Sudanese artistic content. نكون مكان واحد يجمع كل الفنون السودانية، كل الحاجات اللي بتتم لتعزيز الارتستيك كونتنت في السودان. عايزين ننشئ link between existing designers and creative labor with the industry through direct display and bidding. الكلام ده قصدنا بيه شنو؟ اديكم فكرة واقعية للحاجة دي. انه مثلا حس انت لو انت شركة وعايز تعمل لك لوجو لشركتك، الحكاية جاطة شوية انك انت تلقى لك زول يعمل لك الديزاين. تمام. يعني it's not easy، وفي نفس الوقت الاسعار بتتفاوت شديد. فانت بجد بتكون جايط يا ربي ادفع مليون، يا ربي ادفع مليونين، يا ربي ادفع 3 مليون. يعني ما بتكون عارف انت بالضبط مطلوب منك، سوري، ما بتكون عارف انك انت what is the correct price يعني. وانت ذاتك في نفس الوقت انت عارف مثلا انت عايز لوجو بأي مستوى. يعني out of 10 let's say for example you're designing something that is a 6 out of 10. you don't want something too expensive too fancy. تمام. فممكن عادي تتغشى وتلقى روحك انك انت you recruited someone who is a senior level designer، وفجأة يسعرك يقول لك ادفع عليه 20 مليون.
فدي مشكلة كبيرة شديد حسي حاصلة في الديزاين كوميونتي في السودان، بجد مشكلة كبيرة. I'm very serious as a graphic designer. الحاجة دي حاصلة بجد. بعدين ما في حقوق للديزاينرز، ما في حقوق، ما في ناس بتحمي حقوقهم كديزاينرز، ما في law system، ما في حاجة يعني، ما في حكاية جاده شديدة. فالموضوع شنو، احنا عايزين نخلق زي